ملخص كتاب حراس السلطة، أسطورة الميديا، وسائل الإعلام الليبرالية. تأليف ديفيد إدواردز وديفيد كرومويل، بصوت بدر الآغا. هل سمعت عما يسمى بالحرب الطيبة؟ هل لديك أدنى فكرة عن دور الإعلام في تلك الحرب واستمرارها؟ يعد مصطلح الحرب الطيبة مرادفاً للحق البريطاني في القصف باستخدام القنابل والتشويه والسجن دون محاكمة على أساس محاربة النظام الفاشي، وهو بالضبط ما فعلته مع صدام حسين، واستهدفت فيه السود والملونين الذين يعيشون في الفقر المدقع على الرغم من وجود البترول. لكن بالمقابل لم توثق وسائل الإعلام أفعال كل من بريطانيا وأمريكا المشينة من قصف واستخدام القنابل في كل من العراق وأفغانستان، ولم يعد أحد يثق فيما يقرأ. لذلك نظمت في هذا الكتاب إنذارات عدسات وسائل الإعلام في سياق تاريخي، لتفتح أبواب النقاش أمام قضايا كانت في طي الكتمان. الفصل الأول: حقيقة مؤسسات وسائل الإعلام التي تحكمها رؤوس الأموال. هل تظن أن منظمات الأخبار تنقل لك الأحداث بحياد وشفافية حقا؟ أعد التفكير مجددا إن كنت تعتقد ذلك فعلا، إذ علينا ألا نغفل عن أن هذه المؤسسات ما هي إلا نظم دعائية لصالح النخبة. فقد تم إخلاء مسؤولية كل من أمريكا وبريطانيا من الأعمال الإجرامية في العالم، وذلك بمساهمة مؤسسات وسائل الإعلام التي أثبتت أنها ليست إلا أداة لرسم صورة العالم كما يريد أصحاب السلطة والقوة. فالمسؤول في هذه المؤسسات هم حراس للمال والسلطة، ولا وقت لديهم للمساءلة والعمل في سبيل دوافع أخلاقية. لذا تحرص بعض مؤسسات وسائل الإعلام على تخصيص وقت قليل للأحداث المروعة على شاشاتها، من منطلق أن هذا يعيق عملها ولا يشجع المعلنين للتعاون معها. وأكبر مثال على ذلك الأخبار المذاعة على القنوات الأمريكية فيما يتعلق بالحرب على العراق. وبشكل عام يمكننا القول إن مؤسسات الإعلام ما هي إلا مجرد مشروعات أعمال تسعى إلى الربح ويتم تمويلها من المعلنين، الأمر الذي يصعب من مهمة الصحافة للتوفيق ما بين الحقيقة ومتطلبات مصالح المؤسسات، إذ تعتمد أكبر الصحف على الإعلانات بنسبة 75%، كصحيفة الجارديان وصحيفة الاندبندنت، عدا عن الضغوط التي تتعرض لها من مؤسسات الدولة، وقد تكون مستأجرة لنظام قائم على المال ومعد لسرد الأكاذيب، وينطوي على تقديم تقارير عن وجهات نظر الشخصيات البارزة، تماما كما حدث في مختلف القضايا المطروحة في الساحة الإعلامية كالحرب على العراق وأفغانستان وغيرها من الجرائم الأكثر رعبا في العالم. إن كان لديك فضول لمعرفة أثر قرارات الإعلام على هذه القضايا فلتتابع. الفصل الثاني: تعاون وسائل الإعلام مع دول التحالف في التغطية على جرائمهم في العراق. لننتقل قليلا إلى الشاشة الإخبارية الخاصة بأحداث العراق، لكن لا تنظر إلى الأمور كما يتم نقلها لك. لماذا؟ فلنستمع معا. أشار تقرير لليونيسف بأن أحوال الأطفال الصحية في العراق ساءت منذ بداية الحرب، بالإضافة إلى نقص في أدوية الأورام والسرطان وارتفاع نسبة عمالة الأطفال وافتقار المدارس للمرافق الصحية والإمدادات اللازمة، مما أدى إلى يأس الأطباء الناشئين ورغبتهم في ترك البلاد. توقف هنا قليلا ولتراجع ما تم تناقله على شاشات التلفاز بعيدا عن هذه الحقيقة المخفاة. سترى الآن وسائل الإعلام التي تدعي أن صدام حسين هو السبب في كل هذا الدمار، متجاهلة أن دول الحلفاء هم أكبر مسببي هذا الدمار، إذ ألقت قرابة 89 طنا من القنابل على العراق ودمرت كل ما هو حيوي، وتسببت العقوبات الاقتصادية في قتل مدنيين في العراق فاق عددهم ما سببته أسلحة الدمار الشامل على مر التاريخ. وبالتوجه إلى مساعد السكرتير العام للأمم المتحدة لسؤاله عما إذا كان صدام حسين هو من أعاق استفادة شعبه من برنامج النفط مقابل الغذاء،
فقد أكد أن ذلك لا أساس له من الصحة، وأن العراق لم يقم بأي انحرافات في توزيع الغذاء. وكرر نفس الشيء بالنسبة للإمدادات الطبية، معللا أن سبب التأخير هو بطء وصول الأدوية بشكل كامل، مما يؤدي إلى تخزين كميات كبيرة منها في المستودعات انتظارا للصنف الأخير الذي يكملها. بالمقابل، تقوم الحكومة البريطانية بنشر الإشاعات بأن هذه المطاعيم ستستخدم لإنتاج أسلحة دمار شامل. من ناحية أخرى، اتهمت كل من أمريكا وبريطانيا بالتعاون مع وسائل الإعلام النظام العراقي بتعذيب الأطفال والتسبب بموت المواطنين جوعا، وركزت على إظهار أفعال صدام حسين كأفعال شيطانية. نحن هنا لا ننكر دكتاتوريته وصرامته، لكن بلاده كانت مجهزة بأحدث بنية أساسية وأعلى مستوى معيشة في الشرق الأوسط. لكن الصحفيين تمكنوا من تضليل مسؤولية الغرب عن كل جرائمهم التي تسببت في حصد أرواح الملايين من الأبرياء، متجاهلين مسؤوليتهم الأخلاقية. وقامت الصحافة بتعزيز ادعاءاتها في رفض تعاون الحكومة العراقية مع فريق التفتيش عن أسلحة الدمار الشامل. فهل كانت هذه الادعاءات صحيحة أم ملفقة كسابقتها؟ اقتباس: إن الملمح الأساسي لنظام الدعاية هو أن يظل هؤلاء الصحفيون الخبراء يثرثرون عن المكاسب الإنسانية المزعومة التي تنشأ من الهجمات الغربية الوحشية على دول العالم الثالث، وهم بذلك يرددون صدى العبارات الطنانة للساسة الغربيين. الفصل الثالث: انتهاكات الولايات المتحدة في العراق في ظل غياب مؤسسات الإعلام. الآن لننتقل إلى مشهد آخر، مشهد قيام كل من بوش وبلير بتعزيز الادعاءات التي تثبت أن العراق لديه أطنان من أسلحة الدمار الشامل، وأنه لم يظهر أي تعاون مع مفتشي الأسلحة التابعين للأمم المتحدة. علاوة على ذلك، ادعاء طردهم من العراق. اتخذ كل من بلير وبوش قرارا للهجوم على العراق واحتلاله، متعذرين بهجمات 11 من سبتمبر. ولم تكن جميع هذه الادعاءات كافية لردع تلك الدول عن شن الحرب على العراق، فنتج عنها 100,000 حالة وفاة بين المدنيين. وقامت وسائل الإعلام بتفنيد هذه المعلومات، واستمرت في تهميش القضية العراقية على حساب رؤوس الأموال. من جانب آخر، لم يكن إغفال أحد ملفات الأسلحة مبررا لحشد 3/4 مليون جندي لشن هجوم على دولة محطمة، إذ لم تكتف أمريكا بشن الحرب، بل دعت إلى تغيير نظام الحكم بأكمله، مخالفة بذلك القانون الدولي. وعلى الرغم من ذلك، استمرت وسائل الإعلام في ممارسة اللامبالاة الأخلاقية تجاه هذه المآسي الناتجة عن الحرب. فقد أفاد تقرير أصدرته اليونيسف بأن 300 ألف طفل عراقي يواجهون الموت بسبب سوء التغذية الحاد، وهذا العدد هو ضعف العدد الذي كان يعاني تحت حكم صدام حسين. إضافة إلى ذلك، أسهمت وسائل الإعلام في نشر الشائعات حول انتقال السلطة في العراق وتسليمها، وكأن العراق ليس دولة مستقلة ذات سيادة. بالرغم من ذلك، لم يكن للحكومة العراقية أي سلطة حتى في وضع القوانين التي فرضتها قوات التحالف أو تغييرها. بالمقابل، روجت الصحافة لفكرة أن أمريكا استطاعت أن تجعل شعبا كان مضطهدا بأن يختار مصيره، مع العلم أن الانتخاب لا يعد قانونا عندما يتم في ظل احتلال عسكري، حيث صوت العراقيون بنسبة 96% من الشيعة و82% من السنة في استفتاء يعلنون فيه عن رغبتهم في انسحاب القوات الأمريكية. لكن كالعادة، اقتصر دور وسائل الإعلام على تشويه الحقائق وتطبيع الأحداث. فما علاقة ذلك بأفغانستان؟ هذا ما سنعرفه. الفصل الرابع: غياب وسائل الإعلام عن المعاناة الجماعية في أفغانستان. إبعاد الشكوك عن الدول ذات النفوذ وتضخيم جرائم الخصم هي الطرائق التي تتبعها وسائل الإعلام لتطبيع الجرائم. إذ انتهت الحرب في أفغانستان بالنسبة لوسائل الإعلام بعد سقوط كابول، وركزت تقاريرها على تدمير طالبان وتنظيم القاعدة، متجاهلة ضحايا القصف من المدنيين الذين فاق عددهم ضحايا حادثة 11 من سبتمبر.
وتم تجاهل إصابات المدنيين نتيجة القنابل العنقودية والألغام من قبل وسائل الإعلام، كاشفة بذلك عن مرضها الأخلاقي، إذ إن هدفها الأساسي هو الاستمرار بالثرثرة عن المكاسب الإنسانية لهذه الهجمات على دول العالم الثالث، ما جعل تغطية الأحداث مخزية وغير دقيقة وتحد من تخيلنا للعالم. ورغم تعرض الأفغان للمقابلات الصحفية اليومية في المعسكرات، إلا أن كل من صحيفتي الجارديان والأوبزيرفر ذكرتا كارثة المعسكرات بمعدل مرة كل شهر لمدة 5 سنوات، بينما تم ذكر قصة سجناء معسكر خليج غوانتانامو 97 مرة في شهر واحد، وذكرت مأساة لاجئي كوسوفو 48 مرة كل يومين، إلا أن حجم المعاناة يتضاءل بشدة مقارنة بأفغانستان. وبسبب تجاهل هذه المأساة لم يعرها السياسيون أي التفات، مما أدى إلى اختفاء مسؤوليتنا عن المعاناة الجماعية في أفغانستان تحت ستار الصمت. اقتباس: الشيء المحزن أن التغطية الهزيلة لقناة BBC عن الموت الجماعي بين اللاجئين الأفغان تضيف قوة كبيرة للجدال بأن صحافتنا الحرة هي في واقع الأمر دجل وخداع. فقرة بارزة من الكتاب. ظهر سلوك آخر تمثل في عمق عدم الثقة، طالما كان معظم ما نسمعه إما غير حقيقي كليا أو يحمل نصف الحقيقة ونصف التشويه، وطالما كان ما نقرأه في الصحف عبارة عن تفسيرات محرفة تستخدم كحقائق، تصبح أفضل خطة في مواجهة كل ذلك منهجا شكيا جذريا، وافتراض أن معظم ما نسمعه إما كذب أو تشويه للحقائق. الخاتمة. هنا سندرك أن وسائل الإعلام ما هي إلا رسم لصورة العالم من حولنا، وفقا لأهواء الساسة والنخبة من أصحاب النفوذ ورؤوس الأموال على حساب دول العالم الثالث، لاستغلال ونهب ثرواتها، تاركين وراءهم الملايين من الأبرياء الذين فقدوا الأمان في أوطانهم. وكل ذلك تم بالتعاون مع مؤسسات وسائل الإعلام التي تسعى إلى تشويه الحقائق وتضليلها، بوضع أخطاء الدول المستهدفة تحت المجهر، لتتخذها الدول الطامعة ذريعة للاحتلال والنهب، بحجة الإصلاح والقضاء على الإرهاب.